Salam alaikum. Nous allons la démonstration de l'application Golf, l'application qui est la gestion des virements reçus et émis. Donc, spécialement les ordres de virement. Donc, au lieu de la méthode traditionnelle d'éditer l'ordre de virement dans le fichier Word, d'imprimer ou d'archiver un dossier, de la ligne de un fichier Excel, etc. Donc, tout ce qui est centralisé dans l'application. l'ordre de virement ديالك كيتجينا اوتوماتيكمون ما كتكتبوش كتكتب غير لي دوني العادي اللي نورمالمون كنتي غتكتب في ان سيستيم ولا في ان فيشي اكسل اوتوماتيكمون كيادابتيهم في ان موديل دوردو دو فيرمون اللي من بعد نشوفو كيفاش كيمكن لك تعدل عليه كتامبريمي نورمال وكيتارشيفا لي فيرمون اوتوماتيكمون كاينه ميم اون بارتي كي في لا جيستيون دي فيرمون روسو دونك حتى لي فيرمون اللي كتقبل كيمكن لك تعلمونطيهم في l'application باش يبقى عندك فريمون l'historique global la gestion globale des virements reçus et émis. Donc la première interface c'est l'interface d'authentification. On a connecté à le compte admin, login admin, le mot de passe envoyé admin, login. Donc déjà dans l'interface de l'administration, bien sûr l'interface qui est visible à l'administrateur, un utilisateur normal ما كتبانش ليه هاد l'interface يمشي directement l'application. Donc à l'interface اللي فيها l'utilisateur ou l'administrateur كيقدر يكري un nombre illimité des utilisateurs ويعطيهم des permissions. مثلا واش تقدر فوق مثلا الا كان عندكم بليزيور سوسيتي تقدر تعطي غير سوسيتي وحده اللي يجيريها مثلا ما يشوفش لي فيرمون ديال لي زوط سوسيتي ولا واش تعطي لوتوريزاسيون انه سوبريمي موديفيي اكسيتيرا. وعندنا واحد لاباج واحده اخرى اللي l'administrateur بيان سور هو اللي كيقادها كتقدر فين كتقدر تقاد الموديل ديال لوردو دو فيرمون ديالك. اول حاجه عندنا لونطيت بيان سور ما كتامبريميش كتامبريمي في ورقه بيضاء عاديه باردون كتامبريمي في ورقه بيضاء عاديه. دونك هنايا لونطيت كيكون فيها اللوغو هادي ستون ايماج اللي فيها 700 بيكسل على 150 بيكسل كتكليكي هنايا وكتامبورتيها نورمال داكوغ. دونك غنخليو ليماج ديالنا دو باز بيان سور تيكون اللوغو ولا دي انفورماسيون بغيتيهم يكونوا في لونطيت. وعندنا الكونتوني هما اللي فيه زانفورماسيون ديالنا هنا بلاص لا فيل. دونك نكتب هنايا مثلا كازابلانكا حيت لا فيل ديالنا مثلا سي بوطون كو سي كازابلانكا نتوما تكتبوا لا فيل ديالكم هنايا. هاد لا دات ديميسيون باغ ديفو كيعمرها ليا دو سون دي فاريابل كيعمروا من لي زيليمون اللي غادي نسيزيهم باغ لا سويت اللي غنشوفو من بعد. عندنا لا ليست دي بينيفيسيير بيان سور تقدر établir un ordre de virement pour un bénéficiaire ou plusieurs bénéficiaires. Donc on a automatiquement qui charge un tableau في les bénéficiaires بلي بسميه ديالهم بلي غيب ديالهم etc. ولا سيناتور نكتب فيها اللي بغيت. و بي دو باج هنا تكتب فيها مثلا لياف لي تليفون etc. داكور. كليك على موديفي. انا بور لانستون عندي غير اللوغو ودرت هنا كازابلانكا بي دو باج خليتها خاويه لا سيناتور خليت داكشي اللي كاين. دونك ندخلو ديريكتومون لابليكاسيون. Donc les pages principales de l'application, on a la page de virement reçu, la page de virement émis, la page qui peut éditer un virement, la page des bénéficiaires, liste des comptes des sociétés ديالنا ou les sociétés. Donc غنبدا باول حاجه غناجوتي لي سوسيتي ديالي كاملين. فلوكا ديالنا سيبوزون كو غير سوسيتي وحده اجوتي نوفيل سوسيتي مثلا سوسيتي 1 par exemple. نقدر ناجوتي un nombre illimité de la même façon. من بعد غادي ناجوتي les comptes des sociétés ديالي donc les comptes bancaires ناجوتيهم حنا غير كونط واحد دابا pour le test. ajouter un compte غنعزل لا société nouveau. donc هايا الطابلو ديالي عندي فيه société. par contre les banques غادي نكليك على plus باش ناجوتي une banque لهاد لا société مثلا تجاري وفاء بنك. donc pour هاد لا société pour هاد لا banque ناجوتي لاجونس ديالها نعزل لا banque اللي عزلت مثلا اجونس حساني مثلا كذا. Bien sûr, pour la même société, on peut ajouter plusieurs banques. Ou là, maintenant, pour la même société, pour la même banque, on a deux comptes deux agences. D'accord? Qui connaît les cas par là. Qui connaît parfois les cas. Donc, on peut ajouter un nombre illimité d'agences par banque, par société. Comme quand on le cas normal, donc la société a de la banque, fait de l'agence, le compte est là, on clique à la plus. Donc, la banque, l'agence, les amarnes d'abord, ou le compte. 24 chiffres. مثلا الا غلطت اوتوماتيكمون السيستم كيوبليجي عليا ندير 24 chiffres. ajouter le compte
دونك حنا اجوتينا لو بروميير كونت دو لا سوسيتي ديالنا في تيجاري وفا بونك في هاد لاجونس. دونك هو هذا نخليو غير كونت واحد. بيان سور نقدر اجوتي نمبر إليميتي دي كونت دو ميم فاصون كيف ما شفتو دابا. من بعد ناجوتي لي ليست ديال لي بينيفيسيار. لي ديال لي بينيفيسيار بيان سور فير ميزور نهار بغيت تعطي ان فيرمون ان بينيفيسيار بروميير ايتاب غادي تاجوتي هنايا باش المره الجايه يبقى عندك ديجا كاين الا بغيتي تعاود تعطي ان اوتر فيرمون. دونك اجوتي ان بينيفيسيار سميت ديالو باش ندير سميت ديالي امين لطفي. اجوتي لو بينيفيسيار. بوغ هاد لو بينيفيسيار غادي اجوتي لا بنك بحال كيف ما اجوتينا في لي كونط. لا بنك مثلا بي سي اش مثلا لو ريب. بوغ لا بنك سي اش لو ريب نديرو 24 شيفر. دونك هنايا نقدر امبورتي حتى لاتيستاسيون دو ريب ديالو هاد البينيفيسيار اللي عطاني لاتيستاسيون دو ريب نقدر امبورتها في السيستم باش ما نبقاش نقلب عليها مثلا في الوراق وداكشي. نسكانيها وجي كليك على بلوس سبوزون كو هي هادي مثلا هي هادي. دونك ها هي افيشي. دونك ها هي لاتيستاسيون دو ريب ديالو مثلا باغ اكزومبل. دونك هنا كناجوتي ليست ديال لي بينيفيسيار. من بعد عندنا فيرمون. هنا بغيت نيفيكتوي ان فيرمون جو كليك على المنيو على لو بوطون على المنيو فيرمون كيعطيك يقول لي شكون هي لا سوسيتي ايميتريس. حنا عندنا غير سوسيتي وحده مثلا لا سوسيتي 1. شحال من بينيفيسيار غادي نديرها فهاد لوردو دو فيرمون. غندير غير واحد مثلا ايميتر ان فيرمون اوتوماتيكمون كيحط لي النيميرو دو فيرمون. دابا هذا سي لو بروميير فيرمون اللي غنديرو دونك في 2020. الا كان ديجا نتوما عندكم شي حسابك نتوما كتشدوه مثلا ان كونتور تقدروا مثلا تانيسيو. مثلا انا قلت ليه بغيت يبدا لي ب 100 باش من بعد يعطيني 101 102 دونك بويسكو هذا سي لو بروميير كان انيسيي بلا فالور اللي بغيت انا في 2020. دونك نعطيو 100 تيب دو فيرمون اوردر دو فيرمون ماشي اون لين. يعني نقدر ندير التسويب ديال لي فيرمون اللي درت اون لين باش تبقى فريمون عندي انترفاس سونتراليزي فيها كاع لي فيرمون. دونك بغيت نعرف اي انفورماسيون على اي فيرمون كنجي لابليكاسيون اوردر دو فيرمون بور لا بنك. دونك لا بنك ديال هاد لا سوسيتي 1 تجاري لاجونس كيحطي اوتوماتيكمون لاجونس ديال هاد لا بنك اللي عزلت لو كونت ديالها كيف ما عمرنا قبيله. دونك هاد لو كونت غادي يدير ان فيرمون لهاد البينيفيسيار باسكو درنا غير بينيفيسيار واحد شارجا لنا غير بينيفيسيار 1. دونك الا درنا 3 يعطيني بينيفيسيار 1 بينيفيسيار 2 بينيفيسيار 3 داكوغ. بحال مثلا في لي سالير كتقدر تاجوتي النومبر ديال لي بيرسون اللي بغيتي تعطيهم ان فيرمون تعطيهم السالير ديالهم سو فورم دو فيرمون. كانوا 20 30 كتب 30 كيعطيك بريباري 30 بينيفيسيار. دونك نعزل هنا امي لطفي سي اش لو كونت ديالو كيف ما تيزيناه لو مونطون مثلا 5000 اوبجي. هاد لوبجي هي اللي كتكون في هذاك هي لوبجي اللي كتكون عندي في لوردو دو فيرمون. داكوغ فيرمون سبوزون كو هاد السيد غنعطيه فيرمون حيتاش شريت من عنده شي حاجه. دونك فيرمون غنكتب في لوبجي نكتب مثلا ريغلومون سمحوني هيك ريغلومون فاكتور numéro d'accord. On remarque que c'est pas obligatoire. Donc on clique sur le bouton sortir le virement. Automatiquement le système donne le suivi des virements émis. C'est un virement émis. Donc bien sûr هنا هادو كلهم sont des filtres. Pardon. هادو كلهم ce sont des filtres. نقدر نفلتر par société par numéro de virement مثلا هو اللي عندي دابا هنايا. filtre par société par bénéficiaire par type etc. Donc bref نقدر نجبد n'importe quelle étape بغيت من هاد لو filtre. Donc le virement ديالنا هو هذا فيه كاع les informations nécessaires النيميرو ديالو l'ordre de virement la société émettrice و البينيفيسيار. الا كانوا عندي هنا بليزيور بينيفيسيار جو كليك على كيكون عندي واحد البوطون هنايا كنكليك عليه كيعطيني ليست ديال لي بينيفيسيار ديالي كاملين. داكوغ عندي رومارك الا بغيت نسيزيها بويسكو ما عمرتهاش. عندي دوكيمون نقدر نجواني ان دوكيمون ديجيتال لهاد لوبيراسيون دو فيرمون. يقدر يكون مثلا لورد دو فيرمون سينيي و كتسكاني وتجواني هنايا سو فورم دو بروف. دونك نسوبريمي مني وين. دونك عندي امبريمي. دونك نامبريمي لورد دو فيرمون ديالي كيف ما شفتوا قبيله ملي قدينا في الادمينستراسيون حط لي هنا اللوغو ليماج اللي عطيتو لي زانفورماسيون دولي كاملين. لو طابلو عندنا غير بينيفيسيار واحد. لا سيناتور الي فيد لاحظتوا هادشي كلشي موديفيابل نقدر نكتب اللي بغيت. دونك في البي دو باج لا سيناتور بغيت نكتب فيها شي حاجه
الكونتوني باش نكتب فيه شي حاجه، الحوايج اللي راهم فيجيو مع الطابلو بيان سور حيت ما يمكنش لينا موديفي دي زانفورماسيون اجوتي ديال البينيفيسيار. وهذا بيان سور اللوغو والمسائل نقدر نعدلهم باغ لا سويت كيف ما شفنا في الادمينستراسيون في الاول. بعد كنكليك على امبريمي وكنلونسي لامبريسيون ديالي نورمال داكوغ في امبريسيون عاديه في باج بيضاء عاديه. دونك هادشي اللي كاين. دونك لابليكاسيون لي تري سامبل ا utiliser. دونك بقات عندنا لا بارتي ديال السويفي ديال لي فيرمون روسو. هادي لي تري سامبل، عندنا ان سول بوطون اجوتي ان فيرمون. مثلا الفيرمون دات دو ريسيبسيون ديالو اليوم، النيميرو ديالو بيان سور تيكون عنده النيميرو، نكتبو النيميرو اللي عندنا في الفيرمون اللي طاح عندنا في الغولفي بونكار. الكليون مثلا سميتيني عاوتاني نطفي لو مونطون مثلا 5000 نيت. سا كونسيرن كوا ديال الفيرمون مثلا بايمون فاكتور، هاد الفاكتوره حنا اللي عطيناها زعما باش نريسيبسيونيو داك الفيرمون. دونك هاد الفيرمون فين تونكيسا اش من كونط. دونك كنعزل لي كونط اللي ديجا اجوتيت هنايا على عقلتو هاد لاباج كونط. دونك طلعوا ليا حتى هنايا. دونك عندنا غير كونط واحد ديال هاد لا سوسيتي صافي اجوتي. دونك ها هو لو فيرمون ديالي هنايا. دونك كيبقى عندي ليستوريك ديال لي فيرمون ديالي كاملين اللي غوسو. هنا ليستوريك سوفي ديال لي فيرمون ايمي. و كتبقى عندي بيان سور لا ليست ديال لي بينيفيسيير ديالي ديال لي كونط ديالي ديال لي سوسيتي ديالي. كناجوتي لي فيرمون ديالي دون فاسون تري سامبل. سكي انتريسون في هاد لابليكاسيون هو تيبقى عندك ليستوريك باش كنكليك دير سويفي ديال اي اوبيراسيون دو فيرمون سوا فيرمون ايمي ولا reçu. بونس هادشي اللي كاين. دونك si vous avez des questions n'hésitez pas à me les poser et مع السلامه.